عليكم زافيرا كوزين باتيسري. مرحبا بكم avec une autre recette ان شاء الله. اليوم ان شاء الله كما كنتوا تشوفوا المقادير تاعنا شويه متنوعه. اليوم راح ندير لكم ان gâteau base de mousse au citron. mais هذايا ساهل. on prépare pas le gâteau. انا j'ai facilité la tâche يعني سهلت الامور. alors بسم الله. je vais commencer par les boudoirs. عندي هذه بودوار، عندي 3 هكذايا، انا شي 3 بودوار. alors la première des choses نبدا بلا ديكو. بصح قبل ما نقول لكم حاجه باردون، قبل ما نبدا نخدم هاد لا ديكو كيما تحبوا نتوما، كل واحد واش يحب واش عنده في الدار يدير لكم ديكوراسيون. انا هذا سي مون شوا. بسم الله. هنايا عندي زوج بيض، دو بلون دو، زوج 2 بياض بيض، عندي 100 غرام دو سكر، 100 غرام تاع سكر. عندي تانيك هاهو لو سكر غلاس تاعي دوك نوزنو قدامكم. عندي تانيك 100 غرام 100 غرام دو سكر غلاس. هذا بور لا ديكو. لا دوزيام اوسي هنايا حنجي بريباري اوسي اون كريم او سيترون. عندي 2 جون دوف، 2 صفار بيض. عندي مكون جديد سي لا جيلاتين، ما حكش نكتر منها. عندي 300 غرام دو جو دو سيترون، معناتها كاس بلان دو جو دو سيترون. بيان سور هذا بيان سور نصفوها. عندي بيان سور لو سيس دو سيترون. alors المكون الثالث هنايا le troisième ingrédient pour la mousse. j'ai aussi un verre plein de lait froid, bien froid, qui soit bien froid. انا حطيته في congélation، نحيتو بارد. هدايا لا ميم ميزور درتها لكم. كاس معمر تانيك تاع لا شانتي، قلت كاس حليب بارد، كاس بودر دو شانتيي، يعني كاس بودرة الشانتيي. نبداو على بركة الله. بسم الله. دابور هنايا نبدا بلا ديكو. قلت هاو الميزان ديالي قدامكم. هنا ندير الوغ 100 غرام تاع سكر ناعم، يعني 100 غرام دو سكر غلاس. بسم الله. هنا شوفوا معايا دو بريفيرونس ديريكت. هنا نزيدو شويه، تبعوا مليح باش نديرو لا مورينغ تاوعيه. moi je veux faire des coques de meringue. هنايا des coques de meringue qu'on va préparer. راني لحقت هنايا 100 غرام. alors pour 100 غرام شوفوا نحبسو. فوالا 100 غرام حنحسب لكم 1 زوج 3 4 5 6 7 8 هادي 9 10. فوالا 10 كويرة سوب سوا 100 غرام. راني ما خليت والو، راكم تشوفوا بيان سور درت حاجه اللي يحتاجها. هاو الكاس كيفاش تعمر لي، كاس ماشي معمر، راكم تشوفوا. فوالا تاوعي حنطلعهم. بسم الله. يطلعوا لي شويه ومن بعد نرمي بالعقل. هنايا اون دو ريبريز نضرب الاسمو تاعي. بسم الله. بيان سور توجور لي بلون دو تاعي يحبوا اون بانسيت سال فيتاس ان بلان فيتاس. هنايا لا مورينغ تاعي راهي تطلع، ما نضيعوش الوقت. كاس كون فافير، راح نديرو السمو تاعنا، السمو تاعنا مع لو سكر بيان سور ميتيمو. بسم الله. دابور نصفي هادوك. قلت 300 غرام معناتها كاس معمر تاع لو جو دو سيترون توجور مع لو سكر تاعي. درت كاس هنا معمر، بصح انا ندير نقسمو نص مع لو جو ونص مع لي جون دوف. جو ميلونج بيان كيما هكا. نقوم بالتحريك كيما راكم تشوفوا هنايا. يا ربي 5 دقائق برك ونحبسو باش نرموه في الجون دوف تاعي. هنا نرمي لي جون دوف ديالي كيما راكم تشوفوا. راني نحط لو سكر تاعي. جو في بلونشير. هنا واش معناتها بلونشير؟ معناتها جو ترافاي مي جون دوف، معناتها نحرك بيان هذاك الصفار البيض مع السكر. مليح هكذا.
راكم تشوفوا اليوم ما درتش النشا ولا لا فارين، جي ريان مي. اليوم درت قلت لك انغريديون جديد وهو سي لا جيلاتين. بون نكمل دوك هادوما، نعمل شويه زيت دو سيترون هنايا، يعني ما نقسمكوش اون دو. فوالا نخليه يتوازى يتغلى لي شويه ا فو فيف، معناتها النار تكون قويه رابيدمون يتوازى رابيد. نبدا نعمل السكر. قلت هذه الاولى لي 100 غرام، نعمل 50 غرام تاوعي، 100 غرام تاوعي، 50 غرام رميتهم، نزيد نخبط شويه، نزيد 50 غرام ومن بعد كيفاش بلات لا مورينغ تاعي ندني لكم. دوكا هذاك 50 غرام الاخراني نزيد 4 دقائق الاولين وخبطتهم، دوك نزيد 4 دقائق الاخرين. كيما راكم تشوفوا ها هو السيرو ديالي. بسم الله نرميه كامل رابيدمون. بالك طيبوا هذوك لي زو تاعكم رابيدمون، نعاودو نرجعوهم هنايا دقيقه نطيبوا الكريم ديالي ونوجد لا جيلاتين تاع 30 غرام 30 غرام. حنحط 1 2 معناتها 8 حتى 9 غرامات. عندي درت 2 كويير. الوغ هنايا نحط لا جيلاتين ديالي. مي سيل فو بلي لا جيلاتين لازم نكونوا بريسيز، حركوا مليحه، نقعدوا غير تحركوا ومن بعد هذه نحطوها او فخي. دعي بالكم تخلوهاش دوكا سور لو فو. عندي كاس حليب بارد نزيدو هنا اي جو ميلونج بيان. راني اورجي فو مانيش فوق النار، راني نخلط برك هكذايا لو طون لا جيلاتين تاعي تحكم روحها. فوالا دوكا نشعلو لو فو ديالي هنايا. دوكا راني سور لو فو. alors je mélange un petit peu كامل. فوالا كي نواسيه كامل هنا خلاص جوست 1 مينوت بركه. راني طفيت عليه دوك نحطو في ريسيبيون. هنا دوكا هذا نرموه ونحطوه شويه في لا كونجيلاسيون. لازم يذوب مليح. شوفوا دوك هنايا في الاخر نرمي لو سكر غلاس تاعي. اتونسيون لازم لي غريمون يتنحاو. قلت توجور 100 غرام، معناتها درت 100 غرام بياض البيض، معناتها 100 غرام دو بلون دوف، زدت 100 غرام دو سكر، 100 غرام سكر عادي، زدت 100 غرام سكر غلاس، يعني بلوتو 100 غرام دو سكر غلاس باردون، معناتها 100 غرام تاع السكر ناعم. هذا سي دي زاستوس pour avoir des belles coquilles. Bien sûr les coquilles تاعنا اللي حنديكوريو بيهم. فوالا ونكمل لو طرافاي ديالي. راني رميت كاع لو سكر غلاس تاعي، سكر ناعم. دوكا لازم نديروه دوسمون بور 1 مينوت ونحبسو. هنا درت كولورون جون نخلطو وندير في هاد لادوي تاعي كيما راكم تشوفوا. هاد لادوي فوالا نديرو برك هكذا ونسحق انا لا بوينت تاعي. فوالا دقيقه هنايا لاصوص تاعي نرمي لهم شويه سكر غلاس باش يدوني شبانه. فوالا هكذايا كامل. اي ماتنون جو في لي زونفوري. فوالا الحمد ديالي كاسكو جي في قلت هذيك لا كريم سيترون. شوفوا كومون هذيك كيفاش يقولوا لا جيلاتين تاعي. دونك هنا انا واش درت كي حطيتها في الفريغو 10 مينوت ولا حتى 15 مينوت خرجت لي، ومن بعد كي خرجت لي لا شانتي تاعي درت شويه هنايا وخلطتها. كي عاود خلطتها شوفوا كيف ما هي بيان كونجيلي. نسحق انا هاد لا تيكستور شوفوا بيان كلاسي باش تجيني شابه عاقده. الوغ بعد نخلطوا شويه لا شانتي نحركها نعاود نخرجها الكونجيلاتور 15 مينوت. دوكا يعني نعاود نواسيها. دوك هنايا بون ماشي بهذا، لازم نجيب ان فوي هكذا ماشي بلاصي كيما هذا. هذيك لا شانتي ديالي
هذه خليتها pour décorer. On va faire un déco la couleur jaune. وعندي هذه تاني هنا alors تاع la décoration couleur. alors هنايا بسم الله ها هي. Je commence à mélanger ma chantilly. On peut mettre pétrin, pas de souci. Mais là, je préfère même je trouve قدامكم واش حندير كم crème. Voilà, نزيد la crème ديالي. alors انا هنا دوكا باردون نحط كاع هاد لا شونتيي هنايا ونخلط هنا نوجد كلش ونوريلكم. تاعي ما درتلوش لو سكر نورمال. جو في امبيبي لي بودوار تاعي بسم الله هنايا هكذا ونحط هنا في لو كادر تاعي. الوغ هنايا لو كادر هدايا ولا ما عندكمش هكذا با سوسي ديروا تاع تشيز كيك. لا ما عندهاش تاع تشيز كيك با سوسي اوسي تقدر تواسي زعما ان مول ديروا هكذا في دون ان بابي فيلم وتقلبوه. المهم كاين كاع الطرق اللي تحبوا تواسيهم. دونك جو با دابا نكمل جنبي دابا هادوما كوم سا ونعاودو نولو لا موس او سيترون. نقولش كومون نحطها كامل هنايا بسم الله. هنا نروحو من الوسط توجو نقولكم نروحو من الوسط باش ما تجيبوش لي بودوار تاعكم معاكم. نبدا فوالا بون انا نكمل هاديه ونولي. دوكا نخلوها او كونجيلاسيون بوندون 15-20 مينوت حتى ساعات هذه تكونجلالي باش نديرو لا ديكو تاعنا. طيبتهم جامري بيان تشوفوهم. ريغارد لو فيد هذاك لازم يكون عندكم ان فيد. انا درت هكا جون بلون باش نشوف ان ديكو. جو في فير اون ديكوراسيون دو ديغرادي معناتها مموج. فوالا لي كروكي تاعي تاع لا مورينغ كيفاش عاملين. لو كادر تاعي لازم نديرو كامل هكذايا تعمروه كامل وغافيني هكذا تسقمو كاع لا كريم تاعكم وتدخلو كونجيلاسيون بوندون 1 اور. تحب لا كونجيلاسيون باش هكذا تقطعوها ويجينا ان بون موديل. اي فوالا مون ديليس موس او سيترون كيما راكم تشوفوا. باش غوتي فوالا راكم تشوفوا la crème تاعي كاع حطاها. la décoration très simple. وزجا un peu dans mon défilé. et بصحتكم ان شاء الله. la prochaine recette ان شاء الله.